قابلِك بقى كده علبة بلاستيك زي اللي معايا دي أو حتى كمان أزايز دوا، اوعي ترميها وتعالوا كده نطلّع منها أفكار حلوة أوي. حطّوا برضه لايك جميل زيكم وتعالوا بقى كده نشوف الأفكار بتاعة النهارده. العلبة دي كانت عندي، كانت بتاعة بلبن، هابتدي إن أنا أجيبها وكل بس اللي إحنا هنعمله فيها هابتدي إن أنا آخد منها المقاس بالشكل ده، وبعد كده هاجيب أي بقى قماش عندي متوفر، من طرحة قديمة، بلوزة قديمة، زي ما إحنا متعودين مع بعض، أي حاجة ممكن جدًا نستغلها. وأغلِّف أول حاجة كده الجزء اللي بيكون برّه بالطريقة دي، ولو القماشة بتاعتِك ما كفتش ما فيش مشكلة خالص، حُطّي شمع بالشكل ده وبعد كده طبعًا استخدمي قطعة تانية. لو أنتِ بقى وصلتِ معايا لحد هنا كده انزلي في الكومنتات اكتبي لي بتتابعيني من أي بلد، وكمان حابة نعمل إعادة تدوير لإيه مع بعض. هاثبّت كده كل الأجزاء لحد ما أداري خالص الجزء ده، وده هيكون الشكل بتاعنا. هنا بقى ممكن جدًا نحط حبل خيش زي ما أنا هاعمل، أو حتى كمان خيط مكرمية ونعمله ضفيرة علشان طبعًا تدّينا شكل كويس. هاغلِّف بقى الجزء اللي فوق بالطريقة دي كده كلّه من ناحية فوق زي ما إحنا شُفنا كده، وبعد كده هننزل برضه تحت ونفس الفكرة، هابتدي إن أنا أحط كده جزء تاني برضه من نفس الحبل اللي معايا. طيب ممكن نستخدم شريط ستاير، ممكن جدًا ما فيش أي مشكلة، أي حاجة للتزيين ممكن نستخدمها. جبت هنا قطعة تانية من القماش اللي معايا، وبعد كده هابتدي إن أنا أتنيه بالطريقة دي كده علشان طبعًا يديني الشكل المطلوب، ومحتاجة بس إن هي تكون تقيلة شوية. وبعد كده بقى هاعمل فيونكة بسيطة أوي زي ما إحنا شايفين، وهنقفّلها كده بنقطتين شمع كده كويسين، وبعد كده ممكن نحط بقى أي ورد فوق أو حتى كمان لولي زي ما أنتِ حابة. أنا هاستخدم هنا الورد كده هيديني شكل حلو أوي، وكمان برضه كده بيليق على أي حاجة. حطيت كده 3 وردات، وال3 وردات دول برضه ممكن جدًا أحط كده فيهم فروع خضرا، وبعد كده هابتدي إن أنا آجي هنا وأثبّت طبعًا الورد بتاعي بالطريقة دي. في النهاية بتاع الحبل بتاع طبعًا الخيش اللي إحنا حطيناه. ممكن نعمل بقى القصاصتين الحلوين دول علشان الشكل عندنا يكون أحلى وأحلى. أما هنا بقى حبيت إن أنا كده أحط أي شكل، فهاستخدم هنا برضو حبل الخيش، عملت كده اتنين فوق بعض وهبتدي إن أنا أثبته بالشكل ده. حلقة ستاير بقى كده وشلت منها الجزء اللي بيكون فيها، وبعد كده استخدمت الخيط هنا الخيش، وهبتدي بس إن أنا أثبتها كده في الجزء الأخير بتاع العلبة بتاعتي. هتدينا كده بقى شكل مختلف وكمان هيكون حلو قوي. وهاجي هنا بقى من جوه العلبة وأحط كده الشمع بتاعي، وبعد كده هاثبت الجزء ده، هيكون يد طبعًا للعلبة بتاعتنا الناحية دي وكمان برضه الناحية التانية، والاتنين طبعًا لازم يكونوا مقاس واحد ويكونوا برضه في نفس المكان المقابلين لبعض. بالنسبة بقى للقاعدة ممكن جدًا نحط أي حاجة إحنا حابينها، حبيت إن أنا أستخدم زي ما إحنا شايفين كده اللون الخشب، وممكن طبعًا نستخدم غطيان إزاز البيبسي ونغلفها برضه بخيط خيش هتكون حلوة أوي. ما ننساش بقى العلبة بتاعتنا من جوه ممكن جدًا نحط برضه كده جزء تاني من الحبل بتاعنا، على فكرة أنا مش هاغلفها من جوه ولا أي حاجة، هاسيبها كده هي شكلها حلو من جوه، وهاستخدمها بقى كمنظم بالطريقة دي، فكرة حلوة جدًا وكمان شكلها حلو أوي، عايزة أقول لكم بقى إن هي تاخد كتير أوي. حطوا فيها بقى أي حاجة أنتم حابينها، ودي كانت أول فكرة عندنا النهارده، حطوا لايك جميل زيكم، وتعالوا كده نروح لتاني فكرة عندنا النهارده. وتاني بقى فكرة عندي النهارده هاستخدم فيها أي أزايز دوا عندِك. كان عندي هنا الأزايز بتاعة المطهّر دي هابتدي إن أنا أجيبها، وطبعًا غسلتها كويس، وبعد كده هاجيب أي غطا متوفر عندنا، وهابتدي إن أنا آخد مقاسه على قطعة كرتون بالشكل ده. وبعد ما عملنا بقى الجزء بتاعنا هابتدي إن أنا أحط هنا الشمع بتاعي على نفس الغطا بتاعنا، وطبعًا هنقفّل الجزء ده كله. أي قماش بقى ممكن جدًا نستخدمه، حبيت إن أنا أستخدم هنا قماش الخيش ده على فكرة متوفر جدًا وبيتباع في كل مكان، وممكن طبعًا نستخدم أي قماش إحنا حابينه. هاثبّته بقى بالطريقة دي، وبعد كده نعمل القصاقيص بتاعتنا اللي إحنا عارفينها، وكل بقى القصاقيص دي هابتدي أدخّلها ناحية جوّه. هاحط الشمع بتاعي وبعد كده أدخّل كده واحدة جنب واحدة علشان طبعًا الشكل بتاعنا يكون مضبوط. طيب بعد ما خلاص بقى ضبّطنا الدنيا كده والدنيا كلّها تمام لحد هنا، هنا بقى هاحط برضه جزء تاني كده من الشمع بتاعي، وبعد كده هاحط برضه قطعة تانية من القماشة اللي معايا. أمّا هنا بقى هاحط استراس هيدّيني شكل حلو جدًا، وكمان هيكون لايق جدًا برضه على اللون طبعًا بتاع الخيش اللي أنا مستخدماه. وبرضه خلّينا متفقين إحنا ممكن جدًا نستخدم أي حاجة للتزيين. شِلنا بقى الزيادة اللي عندنا دي، أو ممكن طبعًا نسيبها زي ما هي ونلزقها، بس أنا بصراحة كده شِلتها. هنجيب بقى العلبة بتاعتنا وهاشيل منها الجزء اللي بيكون فيها ده، أنا مش محتاجاه خالص، وبعد كده هابتدي إن أنا آجي هنا وأحط بقى الشمع بتاعي بالشكل ده، وبعد كده هاستخدم بقى هنا خيط مكرمية. طيب حابة تستخدمي أنتِ بقى خيط خيش ما فيش مشكلة خالص، استخدمي خيط خيش، بس أنا بصراحة كده حبيت برضه إن أنا أكسر اللون بتاعي شوية. هالِف بقى كده خيط الخيش بتاعي زي ما إحنا شايفين مع بعض، وحطيت كده في الجزء اللي فوق الشمع، وبعد كده بامشي براحتي خالص لحد ما أحس إن هي محتاجة إن أنا أحط لها شمع تاني، وبعد كده طبعًا بنكمّل. لو أنتِ بقى وصلتِ معايا لحد هنا ما تنسيش تحطّي لايك جميل زيِّك، علشان طبعًا كل ما أنزّل فيديو ييجي لِك بيه إشعار على الموبايل بتاعِك. اللايك بتاعِك بيقول لليوتيوب إن أنتِ حابة تتابعيني، فطبعًا بعد كده بيقترح عليكِ القناة أكتر وأكتر. هاثبّت كده كمان في النُص كده جزء تاني برضه من الإسراس بتاعنا، وزي ما إحنا شايفين مع بعض هيدّيها شكل حلو أوي.
أما بقى الجزء اللي هيكون تحت هنا هابتدي برضه إن أنا أكمله بنفس طبعًا الخيط اللي إحنا استخدمناه فوق، وده هيكون بقى الشكل عندنا لحد دلوقتي. أما بقى بالنسبة للقاعدة دي هاحط فيها بقى الغطا بتاع الإزازة نفسها، وبعد كده هابتدي برضه إن أنا أكمل. إذا كان بقى بالصراص أو حتى كمان بنفس الخيط بتاعنا، بس أنا حبيت هنا بقى إن أنا أحط الإصراص ده هيديني شكل حلو أوي. وده هيكون الشكل بتاعنا لحد دلوقتي. هاجيب غطا كمان، والغطا ده برضه هابتدي إن أنا أحط فيه جزء تاني كده برضه من الإصراص بتاعنا. فاكرين بقى الجزء اللي إحنا شيلناه في الأول خالص، هابتدي إن أنا أجيبه وهابتدي برضه كده إن أنا ألف عليه نفس الخيط بتاعنا اللي هو خيط المكرمية، وبعد كده طبعًا هابتدي إن أنا أوصل للنهاية، وطبعًا هاخدمها كويس جدًا بالشمع. وهاجي هنا بقى وهنحط الشمع بتاعنا بالشكل ده. وبعد كده بقى في الجزء اللي في النُص ده ممكن نحط فيه أي حاجة إحنا حابينها. بصراحة كده أنا حبيت إن أنا أحط لولي، هيدّيني شكل حلو أوي، وهابتدي إن أنا أزوّد كده لحد ما أوصل للشكل طبعًا اللي في دماغي. هنا بقى ممكن جدًا ننوّع، لولي صغير على لولي كبير، أي حاجة حطيها، هتدّينا شكل حلو أوي زي ما إحنا شايفين مع بعض. هاحط كمان برضه واحدة الناحية التانية كده علشان الشكل يكون أحلى وأحلى، وده بقى هيكون الشكل اللي إحنا محتاجينه. وهاحط بس كده واحدة كمان. نجيب بقى دلوقتي الجزء اللي إحنا عملناه في الأول خالص، وهابتدي إن أنا أثبّته بالشكل ده. هتحسّوا كده إن هي عاملة زي الشنطة شوية. تعالوا بقى دلوقتي كده نثبّتها في الجزء اللي إحنا عملناه في الأول خالص. هاجيب بقى دلوقتي الغطا بتاعنا، وبعد كده هابتدي بقى إن أنا أثبّتها زي ما إحنا شايفين مع بعض كده في الجنب. هاحط الشمع كده، وبعد كده نحطها زي ما إحنا شايفين كده. أمّا بقى بالنسبة لعلبة الدوا بتاعتنا اللي إحنا عملناها مع بعض، برضه هابتدي إن أنا أحط فيها الشمع، وبعد كده هاحطها بس كده، بس تكون ورا شوية. وده هيكون شكلها لحد دلوقتي. وعلشان الشكل عندنا يكون مظبوط أكتر وأكتر، حبيت برضه إن أنا أحط جزء تاني كده من الإصراص بتاعي، هيديها شكل حلو أوي. من تحت حطيت كده لولي خشب، ومن فوق هابتدي إن أنا أحط بقى الزرع ده، هيدينا شكل حلو. وممكن طبعًا نحطها في أي مكان إحنا حابينه، فكرة بسيطة وكمان شكلها حلو ومختلفة. ودي كانت تاني فكرة عندنا النهارده. حطوا كده لايك جميل لتاني فكرة. وتعالوا بينا بقى دلوقتي كده نروح لتالت فكرة عندي النهارده. وتالت فكرة عندي النهارده هاستخدم فيها أي علبة زي اللي معايا دي. علبة لبن تنفع، علبة كمان صلصة تنفع، أي علبة متوفرة استخدميها. هاجيب كده الغطا بتاعي، وأول حاجة هاعمله هنا إن أنا هاعلم نفسي بالطريقة دي. وبعد كده نجيب المقص بتاعنا أو القطر، ونشيل بقى كل طبعا الزيادة احنا مش محتاجينها من ناحية جوه. زي ما احنا شايفين همشي عليها كده، طبعا مطرح ما احنا علمنا مع بعض. انت بقى وصلتي معايا لحد هنا كده ولسه ما حطيتيش اللايك، انزلي كده حطي اللايك علشان طبعا كده تشجعيني وتساعديني كمان ان انا اقدم فيديوهات معاكم اكتر واكتر. هنا بقى نحط الشمع بتاعنا، وبعد كده هاجيب قطعة قماش، واي قطعة قماش تنفع مفيش مشكلة خالص. وبعد كده هبتدي ان انا اثبتها بالشكل ده. بعد كده بقى نجيب المقص بتاعنا الحلو الصغير ده، ونشيل بقى كل الزيادة ما احناش محتاجينها خالص دي. بس اول حاجة هبتدي ان انا اجي هنا، وكل بس اللي احنا هنعمله هبتدي ان انا اشيل الجزء اللي هيكون في النص بالطريقة دي كده. ونعمل بقى القصاقيس بتاعتنا دي علشان محتاجة برضو ان الشكل بتاعي يكون مظبوط. وهبتدي بقى ان انا احط الشمع بتاعنا بالشكل ده، وكل الزيادة دي هبتدي ادخلها ناحية جوه كده، يطلع شكلها حلو قوي، وكمان برضو شكلها هيكون مظبوط اكتر. همشي بقى عليها كلها لحد ما اخلصها، وده هيكون شكلها من ناحية جوه. اما بقى بالنسبة للجزء اللي من ناحية فوق ده، نفس الفكرة، هنحط الشمع بتاعنا، وبعد كده كل الزيادة هبتدي برضو ان انا ادخلها كده ناحية جوه. المقص بتاعِك بقى وامشي كده على كل اللي إحنا طبعًا ما إحناش عايزينه. وزي ما إحنا شايفين مع بعض ده هيكون الشكل عندنا لحد دلوقتي. وبعد ما خلاص بقى شِلنا الزيادة بتاعتنا والدنيا كلّها تمام، هاجيب قطعة تانية من القماش بتاعي، وأغلِّف برضه كده الجزء الأخضر ده ما إحناش عايزينه كده خالص. علبة بقى الصلصة بتاعتنا أو علبة الحليب بتاعنا هابتدي إن أنا أجيبها، وبعد كده هابتدي إن أنا أغلِّفها بنفس القماشة بتاعتنا. طيب لو أنتِ حابة تستخدمي قماش مختلف ما فيش مشكلة خالص، ممكن طبعًا تستخدمي قماش، بس أهم حاجة كده تحاولي إن أنتِ بس تنسّقي الألوان شوية عشان طبعًا تكون لايقة على بعضها. هاحط هنا بقى كده جزء تاني كده من خيط المكرمية، هيديني شكل حلو جدًا من ناحية فوق. والبدايل كتير أوي، إذا كان بقى حبل خيش أو حتى كمان خيط خيش زي ما أنتِ حابة تستخدميه، حتى كمان لو خيط صوف ينفع. بس دايمًا كده خيط الصوف بيكون صغير، فطبعًا اعمليه ضفيرة علشان برضه يديكِ السمك اللي أنتِ محتاجاه. هاجي هنا من الجنب وأحط الشمع بتاعي، وبعد كده هابتدي إن أنا أثبِّت جزء تاني برضه من نفس الخيط اللي معايا بالشكل ده. وبعد ما خلاص بقى ثبّته الناحية دي، هابتدي أنا أطلع فوق كده علشان بس هارسم رسمة بسيطة، والرسمة دي هتدّيني شكل حلو أوي. ممكن نرسم أي رسمة إحنا حابينها ما فيش مشكلة خالص. أنا حبيت بس كده إن أنا أزوّد كده في خيط المكرمية شوية علشان الشكل عندي يكون كويس. وزي ما إحنا شايفين بقى هابتدي أنا أروح الناحية التانية، وبرضه نفس الفكرة هابتدي إن أنا اللي أنا عملته هنا
هابتدي برضه إن أنا أعمله الناحية التانية بنفس الطريقة. الموضوع سهل جدًا، جدًا وما فيهوش أي صعوبة خالص. وكده خلاص ثبّتنا بقى خيط المكرمية الناحية دي، وكمان برضه في الجزء التاني اللي هيكون مقابل ليها، هاجيب بقى دلوقتي الغطا بتاعنا وزي ما إحنا شايفين مع بعض، هابتدي بقى إن أنا أول حاجة هاعملها هاحط الشمع هنا من ناحية فوق. طبعًا إحنا دلوقتي كده قافلين العلبة بتاعتنا، وهنا بقى ممكن طبعًا نحط برضه جزء تاني من خيط المكرمية بالشكل ده، هيدينا شكل حلو جدًا، وكمان برضه مش محتاجة خالص إن الجزء اللي في النُص ده يكون باين عندي. هاجي بقى هنا دلوقتي كده في الجنب عند برضه نهاية الخيط، وممكن برضه نحط كده أي ورد إحنا حابينه للتزيين، هيدينا شكل حلو أوي. وتعالوا بقى نشوف كده هنستخدمها في إيه وهنستخدمها إزاي. هاستخدمها كمنظم بالطريقة دي، فكرة حلوة جدًا وكمان عملية أوي، ممكن نحط فيها أي حاجة بقى إحنا حابينها. وده كان فيديو النهارده، حطوا كده لايك جميل زيكم، وطبعًا هاستنى تعليقاتكم الجميلة.